دكتور محمد الشافعي المستشار التسويقي للعديد من العلامات التجارية داخل جمهورية مصر العربية وكتير من الوطن العربي. دكتور محمد الشافعي، ازيك؟ الله يسلمك. ازيك يا انجي؟ انت جننتني. انت دكتور اسنان ولا بيزنس ولا إدارة أعمال ولا مسرعين نمو؟ كل ده طبعا يعني كلمة مسرعين نمو احنا لسه هنفهمها كتير لأنها مصطلح بالنسبة لي جديد جدا، لكن أنا عايز أعرف أنت مين؟ بص يا ستي، أنا في الأول اتخرجت من كلية طب أسنان عين شمس واشتغلت دكتور أسنان. بس دلوقتي أنا ما بعتبرش نفسي دكتور بصراحة، وبعتقد إن اللي بيشتغل دكتور دي ما تبقاش طول العمر، دي مهنة مش بتاع طول العمر يعني. أيوة بس أنت تعبت ودرست كلية طب واشتغلت دكتور في الآخر ليه؟ احنا ليه بنروح كلية وليه بنشتغل وليه بننزل من بيتنا وليه بنسيب الأكل والشرب وراحتنا وولادنا وننزل؟ فاينلي عشان الفلوس. أكيد. ومش عشان الفلوس في غايتها، عشان تكفي احتياجاتنا، عشان تغطي احتياجاتنا. فيعني ودي النقطة اللي الناس لازم يعني تفهمها كويس. طالما نازل من بيتك وسايب حياتك، انت نازل عشان تحقق حرية مالية ما، أكيد. تحقق اكتفاء ذاتي ما. الاكتفاء ده لو انت عملته في 10 سنين هتبقى انجح من اللي عمله في 20 سنة. أكيد. ولو عملته في سنة هتبقى انجح من اللي عمله في 10 سنين. هترجع بقى بعد السنة دي تلعب مع اولادك ومش عارف ايه. بتشوفي انت رونالدو مثلا بعد ما بيخلص كاس العالم بتلاقيه خد ولاده سافر بقى، سافر. المشهد مشهور جدا، راح أكيد. على الجزيرة قالع تان بيلعب مش عارف ايه، ليه؟ خلص تاسك بعدين عايش حياته. لان الاصل ان احنا نعيش حياتنا، مش الاصل ان احنا نعيش طول عمرنا بنشتغل. يعني معنى كده يا دكتور محمد ان الوظيفة هي سجن لصاحبها؟ مش هقول سجن. انا كان في مقطع حلو قوي مشهور على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وكده، ان عبودية العصر الحالي هي عبودية العمل. يعني انا بتخيل ان الانسان لازم يشتغل، ويعني دي القناعة اللي وصلت لها بعد 12 سنة شغل. الانسان لازم يشتغل فترة معينة في حياته، وهي فترة العشرينات واوائل الثلاثينات فقط. بعد كده لازم يتحول الى الباسيف انكم او الفلوس اللي بتدخل غير مباشرة. لاني مش هينفع تعيش طول عمرك عشان تغيب يوم تستأذن حد ويقول لك ليه ورايح فين. مش هينفع. الاصل انها مرحلة، والمرحلة دي بيبقى فيها مزايا، وهي انك بتشتغل الفترة دي كأنه جيش بيعد طريقة تفكيرك، بيعد طريقة رؤيتك للأمور، بيعد مهاراتك، بيعد خبرتك. عشان شفتي عشان ايه بقى؟ مش تكمل. انت لو كملت طول عمرك موظف لحد 60، يعني معلش، يعني العباره دي بيضحكوا بيها على الناس ان هو الموظف المثالي ومش الموظف المثالي. دي ستيب والدرجه الوظيفيه. ايوه لا ده كله في الدول المتقدمه دي ستيب. اوكي. فاينلي في الدول المتقدمه امريكا والصين، اما بتيجي تعرف نفسك ايه شركتك، هم بيقول لك كده. يعني انت مين، ايه شركتك، ايه موقعك الالكتروني. اوكي. عشان كده ده الكونسبت اللي في الوطن العربي اللي انا حتى يعني نفسي اغيره. في واحد بيقول لي لما انت بتعمل كده طب ما هو احنا مش هنلاقي موظفين. لا، انت هتاخد دايما الموظفين في سن من 20 ل 35. المفروض يتخرج يبقى صاحب بيزنس، خلاص يروح العمل مش معنى كده يسيب اللي هو شغال معاه. يشاركوا يعني. في ناس بتقول لي طب ما هو كده هيبقى خد النو هاو وساب الشركه. لا شاركوا، تبقى فرع ليه. ايوه بس احنا عندنا ثقافه كده في الوطن العربي اللي هو لازم فيه يعني رئيس وفي موظف، فبالتالي ان انت عايز تحول الثقافه تماما، فدي حاجه صعبه شويه. يعني انت عايز تجيبها حاجه من جذورها. بالظبط. احنا عندنا هنا الموضوع بينقسم لشقين: شق تاسيسي في المدارس والجامعات، وشق رؤيه الدوله رايحه على فين. اوكي. انا كنت في اجتماع في احد الاجتماعات في الدول الخليجيه، كانوا عاملين حاجه اسمها حاضنات تسريع الاعمال للشركات الناشئه في الدول الخليجيه. هم بيموتيفيتوا الشخص ان هو start your own business وانا معاك بالفلوس بالمش عارف ايه. ليه انا لو انا عندي شعبي 100 مليون وطلعوا 100 مليون موظف، ما هيبقى مين الكرياتيف؟ أيوة مين اللي محتاجين كده؟ بالعكس بقى، لو انا عندي منهم مليون شخص ريسك تيكر قوي ذكي، لان خلي بالك رجال الاعمال محتاجين مجازفه برضو. يعني محتاج فكره دايما يكون مختلف. المصطلح المشهور بتاع ان هو تدخل له سكرتيره تمضيه. بالظبط. ده واحد ما بينامش. ده واحد بياخد ريسك ان الدوله بتقول له هنحفر الانفاق، يقول لها انا هحفرها. انا عايز اصنع عربيات، انا هصنعها. فامتى هطلع القوي قوي ده؟ لما يكون هو صغير بدا مشروع وخسر ومشروعين وخسروا وتزادت المهارات. هلخص لك الموضوع ده في حاجه. انا عندي المشكله الرئيسيه اللي انا شايفها في الوطن العربي كله مشكله جامعات ومشكله مدارس. اوكي. ليا حد في العيله في المدرسه،
فبقول له يا ابني يا حبيبي انت نفسك تطلع ايه؟ الاجابه الشهيره دكتور مهندس ضابط. ايوه دي الاجابه الشهيره، دي غلط. ده اللي انا كنت بتكلم فيه، لو انت يعني دي غلط. هل انت لما دخلت كليه طب كنت داخل عشان أنا جبت مجموع؟ كنت متساق، ما انا مش هصرف وهتعب وتيجي في الاخر خالص تدخلي حاجه غير طب. اوكي. فالموضوع بقى ايه؟ منه اجبار ومنه تخويف للشخص. في الثانويه العامه بيبقى عنده 16 سنه بالظبط. فهو ستيل ولا. والتخويف يجي ازاي؟ شفت فلان الناجح عشان طلع دكتور. ايوه وابن خالتك. شفت ابن خالتك وبنت خالتك عملت ايه؟ مع ان هو لو يسال ابن خالتي الله ابن خالتي هيقول له يا ريتني ما طلعت. ايوه مش عايزه اخش كده اصلا. العيب في التربيه، العيب في التأسيس، العيب في التشكيل. يمكن يا دكتور محمد عشان احنا دايما متعودين بنتربى على قصة بنحقق أماني أهالينا فينا، هي دي. لكن أهالينا ما بتكتشفش احنا المواهب بتاعتنا فين، الشغف بتاعنا فين، قدراتنا فين. في حد ممكن قدراته ومهاراته في الرياضة، في حد في البيزنس، في حد في المذاكرة، في يعني في العلم، في حاجات كتيرة قوي، في الفن. فاحنا ما بنكتشفش ده. احنا بنتبرمج ان احنا عايزين نخلي ولادنا يذاكروا، ينجحوا، يجيبوا درجات عالية، يخشوا احسن الكليات، بصرف النظر بقى هم عايزين ايه. ده بيسبب يعني خطأ كبير جدا، انه في النهاية زي ما حصل معاك ان انت بعد ما دخلت طب وضيعت سنين كتير، انا مش قلنا ان هي ضاعت، بس مش هو ده، يعني مش ده اللي انت كنت عايزه. رجعت بعد كده لموضوع البيزنس. طيب انا هنا معاك، عايزه اعرف انت بدأت ازاي، او ايه الصدفة اللي دخلتك في البيزنس؟ طيب النقطة الأولى من موضوع الأهل، أنا نصيحتي لأي حد، أحلام والديك أنت لست مجبر على تحقيقها. أكيد. هو كان مسؤول عن حياته. بالظبط. دي مشكلة عندنا في الوطن العربي كبيرة جدا. إحنا عندنا بنفهم بر الوالدين غلط، بنفهم طاعة الوالدين غلط. أنا بطيعهم لو هو عاوز مية أجيبها له، لو هو محتاج فلوس أديها له، لكن عاوز ندخل أنا كلية وعصيته، أنت ما عصيتوش. ده هو اللي تخطى حدود حريته وحدود مساحته في إنه يجبرك على شيء مش بتاعه. ده هو اللي ظالم. دي نقطة لازم نكون فيها نغير الثقافات شوية. عاوز كل واحد ينسى خالص والدك عاوز منك ايه او والدتك عاوز ايه. هو شايف الصح في زمنه. والدك لما كان في سنك كان من 40 سنة بالزبط. فكانت رؤيته غلط للأمور، والدنيا بتتغير. بالظبط. أنا واحد من الناس أيقنت ده متأخر. أيقنت ده بعد ما اتخرجت من كلية قعدت فيها 6 سنين بذاكر حوالي 16-17 ساعة كل يوم طبعا. وفاينالي أنا شغفي وطموحي مش شغفي زي ما الناس بتقول كده اللي هو الشغف، لا أنا طموحي مش في ده. أنا لو كنت في الوقت ده دخلت بيزنس أو دخلت اقتصاد أو دخلت حاجة ليها علاقة بالماركتينج أو إدارة الأعمال كنت وفرت 5-6 سنين من حياتي. أكيد طبعا. فدي نقطة عشان نقفلها نهاية. أي بس أنت صغير برضو يعني ما تكبرش نفسك. مش كبير بس هنفترض إن أنا شغال دلوقتي بقالي 12 سنة. أوكي. بس ال6 سنين بتوع الطب اللي قبلهم هم كانوا أنا بعتبرهم يعني الميزة النص الكوب المليان اللي فيهم يعني إن ساهموا في تشكيل عقليتي. لكن لو كانوا ساهموا في تشكيل عقليتي وفي الاتجاه اللي أنا حبه كنت هبقى دافع للأمام أكتر. كنت زمانك وصلت أو زمانك دلوقتي استقليت بنفسك تماما أسرع. كنت حققت. مش بتشوفي مارك بتاع الفيسبوك عمل شركته وهو قاعد في الجراج وهو في ثالثه جامعه مش بيقولوا كده؟ بالظبط. طيب ما هو ليه ما عندناش كده؟ عشان احنا في ناس لحد دلوقتي عندها 40 سنه و50 سنه عايشه بتطيع احلام والديها بالزبط. في حياتها الشخصيه. ده غلط. اكيد. انت حياتك it's your game, take it or leave it, take the decision. انسى خالص انك تعيش عشان تمتع الاخرين. ده غلط طبعا. وده للاسف انا مهما قابل ناس حتى لما في كورسات وندوات والكلام ده كله الاقي الولد مثلا انا شايفه شاطر جدا في حته بس هو في حته تانية. بقول له طب انت ليه هنا؟ انا اتولدت واتخرجت ولقيت ومش عارف ومش قادر اخد الخطوه وعندي التزامات وعندي ديون وعندي اقساط وعندي فبقى في سجن، عايش في سجن، بقى لا عارف يروح يعمل الحاجه اللي بيحبها ولا بيحب الحاجه اللي بيعملها. وده قمه انفصام الشخصيه. انك بتروح شغل انت مش حابه وبتحب حاجه انت ما بتعملهاش. انت لو لقيت في الاخر حاجه بتحبها وعرفت تكسب منها فلوس من كتر ما انت بتعمل حاجه اللي بتحبها فانت مش واخد بالك انك بتشتغل. اكيد. وعمال تشتغل والموظفين عمالين خايفين. كان في واحد جوه ما بينامش
فبقى الانتاجيه اعلى عشان كل واحد ركب في الحاجه اللي بيحبها. اشتغل الحاجه اللي بتحبها تنتج اكتر، اشتغل في حاجه ما بتحبهاش لا هتنتج ولا هترتاح اكيد طبعا، ولا هتوصل اللي انت عايزه. اكيد طبعا. لو عاوز الطريق السريع للثراء او الطريق السريع مش للثراء، للحريه الماليه، ان الواحد يبقى بيكفي التزاماته. مش المقصود بالثراء او الحريه الماليه انك تبقى ملياردير. اكيد طبعا. تبقى مغطي التزاماتك وبتعمل اللي نفسك فيه. ده لو عملت ده ملتزم باقساط اهم حاجه مغطيها. لا ممكن تكون ملتزم يعني ممكن يكون عليك مثلا 20 30 الف جنيه قسط، بس بيدخل لك 70 80 الف جنيه. انت دايما في امان، مغطيه ومعاكي فائض، ومعاكي برضو فائض لو اتعصبت شويه يغطيكي 3 4 6 شهور. الفائض ده المفروض يكون مغطيك مينيمم 6 شهور في قاموس اي دوله على فكره، حتى في الاكل والشرب بتلاقي في الغذاء والقمح ومش عارف ايه يقول لك احنا عندنا فائض يكفينا 6 شهور، عندنا عمله صعبه تكفينا احتياطي مش عارف ايه 6 شهور. فدايما انت لو مغطي احتياجاتك لمده 6 شهور قدام وعندك دخل دايما اعلى من احتياجاتك، انت شخص عندك حريه ماليه نوعا ما، عندك راحه نفسيه، عندك قدره انك لو الشغل مش عاجبك تستقيل. اكيد طبعا. عندك قدره لو انت المجال ده مش عاجبك تشفت، حريه، فهيبقى متغطي 6 شهور تعرف تنقل. دي مجرد ما قعدت افكر فيها لقيت ان انا بالطريق بتاعي في كوني دكتور ملتزم باطر معينه مكتفاني. اكيد. طيب وظيفه كانها وظيفه برضه. ايه الحل؟ وزمايلي بيسالوني في موضوع الشيفت كارير وازاي عملته ومش عارف ايه. انا مؤمن جدا بحاجه، اللي ما عندوش قلب ما عندوش رزق طبعا. المعادله معادله قرار، المعادله معادله انا موافق اخسر. تمامها ايه كده؟ هي دي المعادله. تمامها ايه؟ اخرها ايه؟ عندي عياده وعندي ستاف، قمت جبت دكاتره وشغلتهم. كنت انا بشتغل بايدي الاول، جبتهم وشغلتهم. ففي واحد جه قال لي خلي بالك هياخدوا الحالات ويروحوا بره ويعملوا ده. بدات ايه المخاوف اللي تيجي طبعا. لا عادي مش خايف، هعرف امونيتور ده عن بعد، هعرف احط كول سنتر وريكوردر بره وراقب المكالمات. واحد يقول لي خلي بالك انت بتضيع حلمك، انت المصاريف اللي صرفتها ومش عارف ايه في الاخر خالص بالزبط. انت بتنجم ناس تانية. برضو دي المخاوف اللي هتفضل هواجس. كل مجال الهواجس اللي هتمنعك من انك تخرج منه. انا هروح ادرس بزنس، انا هروح اتعلم بزنس، انا هبطل امارس بايدي ابقى في الصف الاول، هرجع صف للخلف اشرافي، ارجع صف اكتر اداري. واول كورس واول مؤتمر رحته اتعلم فيه بزنس كنت افشل واحد في الكلاس فعليا. انا اول مره يكلموا على المصطلحات حاجه اسمها بريزنت فاليو للماني والفيوتشر فاليو للماني والاستراتيجيك بلان. انا بقى طالع منين؟ من ان الدم والتحليل فالمصطلحات اللي انا دارسها حاجه. فانا اول محاضره او اصعب خطوه هتاخدها في حياتك وانت بتشفت كارير هي اول خطوه. بس هو الفشل كتير بيكون هو مفتاح النجاح. مش الفشل، انا بعتبرها دي سنه الكون، ما اسمهاش فشل، هي اسمها او الخساره، تكاليف الخطوه الاولى هنسميها كده. الخطوه الاولى هي اصعب خطوه. اكيد. انا رحت كان في شركه بتعمل تريننج لحاجه تبع امريكا، يعني بيهايروا ناس لامريكا بيشتغلوا من هنا بس اوت سورس لامريكا، وكانوا طالبين ناس دارسه عندها باك جراوندز هيعلموهم بزنس وهيعلموهم كذا مقابل انك تشتغل 3 شهور بدون مقابل. تمام. قلت حلو طالما هتعلم قشطه وهشتغل 3 شهور بدون مقابل. 8 ساعات كل يوم 5 ايام بدون مقابل 3 شهور مش مشكله هتعلم. واخده بالك؟ سايب عيادتي دكاترتي هناك اللي هي بتاخد المرضى بتوعي مش مشكله. شفتي الضرايب عماله الواحد ياخد خطوات وفي ثمن. اكيد. والدي ساعتها كان بيقول لي انت عامل بالظبط زي اللي ربنا رزقه وهيضيع رزقه بايده. غلط. اقول لك الموقف الفعليا النقله بقى من كوني دكتور اسنان والدخله بتاع البيزنس هي دي نفس النقله اللي هتتعب واخطر نقله في اي حد بيعمل شيفت كارير. كميه خوف ورعب على عيادتي، على شغلي، على شهاداتي، على المرضى بتوعي، وحد في قمه نجاحه طالع من الاوائل شاطر جايب جيد جدا في الجامعه مش عارف ايه وقدام الناس دكتور تعبت خلاص. يعني سياده الدكتور رايح وسياده الدكتور راجع وبيجني ارباح. بعدين انا مش عايز اكمل كده. انا مش هينفع اعيش طول عمري اقعد 10 ساعات عشان مضمض ومش مضمض وفي الاخر خالص مش دي اللي هتخلص لي المحطه. انا عايز اخلص ثراء معين في فتره معينه. لقيت ان الاداره والبيزنس اسرع، شورت كات، اسانسير على طول. المهم لقيت شركه بتقول ايه؟ بتقول والله احنا هنعلمك 3 شهور وهنشغلك لمده من 3 ل 6 شهور بدون مقابل.
مقابل اللي احنا علمناك، هنعلمك بيزنس وتسويق ومش عارف ايه وكده. شركه تعتبر نظام اجنبي شويه، بتشغلنا هنا في مصر بس لامريكا. اوكي، رحت رايح لها بواسطه كمان من واحد صديقي عشان خاطر يدخلني يعني. فدخلت، الراجل بيقول لي تعرف يعمل بيزنس؟ قلت له والله انا عندي عياده. قال لي حلو، اكيد عملت بلان عشان. قلت له والله ولا بلان ولا حاجه، على الله على الله والله. انا خدت اجرت مكان وعملت مكان شيك وبتاع قال لي طب تعرف حاجه عن التسويق؟ قلت له بروشورات. قال لي بروشورات؟ طب تعرف حاجه عن مش عارف ايه، على الفوركاستنج، على الاستراتيجيك بلان بتاعتك؟ طب انت الفاينانشال بادجت بتاعتك؟ وانا ولا فاهم اللي هو بيقوله ده حاجه. انا كان اخري ضربات القلب زياده، هارد مش عارف ايه. قلت له بص انا زيرو. انا بص انا فيها ميزه واحده، لو سنانك وجعك اعملها لك. هو عجبه حاجه، ودي نصيحه للي بيعمل انترفيوهات والكلام ده كله، خليك على طبيعتك. ليه؟ هتلبس لي ماسك في الانترفيو، هتبان لي مصطنع، ريجكتد، انت كذاب، وهتتكشف في الواقع العملي. خليك على طبيعتك. انا قلت له انا ابيض. فقال لي بص طالما ابيض هستثمر فيك، بس بدل ما كل مثلا هشتغل 6 شهور تشتغل انت 9 شهور. اوكي موافق؟ هتاخد من وقتي ومجهودي وصحتي قشطه، طالما هتديني حاجه في الطريق الجديد اللي انا رايحه. اكيد. قال لي طيب يلا. دخلني الفلور. اول مره بقى واحد كان بيدخل مستشفى وعيادات داخل فلور، الستيجز والستيشنز انا عاجبني الجو جدا ده بقى، كنت ما بعيشوش. واحد بقى له 10 سنين 6 كليه و4 عياده، مش مالوش في عايش جوه بق اسنان الناس بس بقى وبتاع. السلام عليكم، محدش رد عليا يعني، محدش رد عليا، والناس قاعده كله مركز في شغله وكله. ان اعرف اعمل اوردر فاشل، ان اتعلم حاجه فاشل، شهر كامل ان اجيب نجاح 1-0. لدرجه قال لي بص انا وقفت معاك كتير بس يبدو ان الموضوع صعب، نصيحتي ارجع عيادتك وخليك دكتور. انا بقول له طب انا موافق 9 شهور يبقوا 9 سنين عادي اشتغل عندك بدون مقابل، بس ما تقوليش الكلمه دي، لان انا كده انا خلاص سبت مخي، ساب الطب، مش طب، ساب الوي ده خلاص. أنا هو عايز هنا. هو مخك مركز عايز يروح في اتجاه تاني خالص. وانا متاخر قوي، العيال اصغر مني بكتير وسابقاني، ليه؟ بيشتغلوا الحاجه بقى اللي بيحبوها. اكيد. فمعلش، هو حتى الان صديقي يعني دلوقتي بعد الدنيا ما. فقال لي والله انا كده هتضر، انا كده هيتشك انك قريبي، يتشك انك يعني احنا علينا اوديت من بره. اليوم ده هو اعتذر لي بطريقه شيك جدا، بس انا في اليوم ده انا راجع البيت، بابا بيبص لي مش عارف ارد اقول له ايه. حسيت ان انت فشلت. احساس فشل ده مرعب، وحسيت ان ممكن جدا يكون كلام اهلك صح. حسيت ان هم صح، حسيت ان انا غلط. فروحت العياده تاني يوم برضو مش قادر، يعني مش قادر، أنا عندي دكاتره شغاله، حاسس ان انت مش لاقي نفسك في المكان. قلت طيب خلاص طالما ما قدرتش انطها مره واحده اخدها على 3 نطات. ودي بقى النقطه الثانيه. يبقى اول نقطه خليك على طبيعتك. تاني نقطه اي جرعات سلبيه هتجيلك في الطريق وانت بتشفت كارير عادي. مش بقولها لك تنميه بشريه، لا عادي. اصل معلش واحد كان بيتعود يروح من القاهره لاسكندريه، قرر يروح مثلا من القاهره لاسوان، فطبيعي انه مش عارف المحطات فين، وطبيعي ان هو هيتعب برضه. طبيعي. هو كان حافظ الطريق التاني، كان عارف ان بعد البوابه الفلانيه في مطب. أيوه. كان حافظ فبسوق وهو نايم. دلوقتي بقى المطبات بقت كتير لسه مش عارفها، مش عارف فالمهم والدي بيقول لي انت مالك في ايه بتاع، انت كنت بتنزل كل يوم ما بقتش بتنزل ولا بتروح حتى. خدت شنطتي ولبسي ورحت اجرت لي مكان وقررت ما ارجعش البيت. انا حتى الان ما رجعتش البيت من ساعتها. ومن هنا اعتقد كانت نقطه الانطلاق بالنسبه لك. انا عايز اقول لك لما بتصري على شيء وتبقي خلاص هتروحيه، يعني هتروحيه، هو الطريق بيتسخر لك. اكيد. المهم فوالدي بيقول لي شويه وهيرجع بكره. الايه بكره يرجع. مثلا اخويا يكلمني، اخويا دكتور، فيقول لي يا ابني انت اللي بتعمله ده غلط يا ابني. واحد زيك لو قعد في عيادته وكبرها بقى قعد 2-3 مش عارف ايه افضل لك. خدي الكلام ده كله نفسه على شغلانتك الحاليه لو انت بتحاول تشفت. هتلاقي بقى الاخ، الاب، الام، الاحباط اللي انت هتلاقيه في الكارير الجديد. لا وحاجه بتحسسك ان المخاوف عليك بتزيد، وكلامهم صح. تتفتن انت بقى هنا في الحته دي، بتتفتن بقى. انا قلت هكمل، يعني هكمل. هي كده الاصرار، مش الاصرار برضو. انا مش عاوز اقول كلام انشا، والله مش هتنجح غير لما تقررها كده. أيوة. انت هتكمل، يعني هتكمل وانت هتجازف عشان توصل. ومش يعني برضو انا المصطلحات دي من كتر ما اتقالت كتير بقت محروقه. انا هنجح، يعني هنجح. انا رحت اجرت شقه، بقول لك
وقعدت فيها. انا اول مره اكتشف انا لازم انا اللي اغسل. ايوه بالك انا ناسي المهام اليوميه المهام اليوميه اللي كانت بتتعمل لي انت كنتش حاسس بيها. ايوه ده الساعه 3 وانا نسيت اعمل، لازم اكل ولازم اطلب حاجه، ده احنا الفجر ونسيت اعمل مش عارف ايه. فاكتشفت ان انا كان عندي كميه رفاهيه معينه كنت فيها اتصدمت بيها ففتني اكتر. انا اكيد حسيت ماشي غلط، بالضعف اكتر هنا. انا اكيد ماشي غلط. ما هو ما فيش حد كل الصدمات دي كفيله تثبت له ان هو ماشي صح. تمام. بس برضو انا شايف زمايلي ناجحين في شركات ودارسين اداره ودارسين بيزنس، دول بيجوا منين؟ دول جم ازاي؟ انا عايز اعمل فلوس، انا هعمل كده انا عايز اعمل فلوس حاجه وي انا حابه كمان يعني، مش ده بس، الاثنين. المهم فضلت قاعد في مكان لوحدي. انا بقى بدات اعمل مهامي اليوميه لوحدها. انا اللي اجيب واطبخ واكل واشرب، مش هقدر ارجع وبيتي جنبي بس انا قاعد في حته مش قايل لهم انا فين. وعشان هنجح يعني هنجح واجيب، طب ايه المشكله؟ طب ادخل على اليوتيوب واجيب فيديوهات واتعلم، طب ادخل مش عارف ايه والاقي كورس ساعتها كان وقتها غالي جدا جدا، كان معايا نص ثمنه. يعني يعادل دلوقتي ما يعادل 30 40 الف جنيه. فكان معايا نص ثمنه. انا برضو الكاش بتاعي ما كان مش قوي يعني، مرتبط بمشروع واحد وانا اللي بصرف ايجاراتي ومش عارف ايه والكلام ده كله. فاستلفت ثمنه ورحت الكورس، ما فهمتش حاجه برضو يعني، واخده بالك الصدمات، بس هكمل. لحد بعد شويه بقى عندي من كتر الفشل المتتالي بقى عندي حصيله صدمات كفيله تخليني زي ما بيقولوا كده من كتر الضرب بقيت متحمل. وده طلع اول درس على فكره في رياده الاعمال، وده اول درس في البيزنس وانا مش واخد بالي. انا مش واخد بالي ان اللي بيحصل دلوقتي ده ستيب لازم يعدي عليها اي حد هيفتح بيزنس. هو سلم انت بتطلع عليه عشان توصل. هوضحها لك اكتر. فشلي ده ستيب، لانك كده كده لما هتفتح شركه هتفشل، فانت لازم تكون متعود على تقبل الفشل. اتاري ده ستيب لازم اكون. انا حسيتها بيسموها ايه، معسكر كانه معمول لي بتعلم فيه. المهم درست مش عارف ايه بتاع، هوب لقيت وظيفه كول سنتر. كول سنتر وانا دكتور وعندي عيادتي وشغال عندي حوالي 7 افراد. هسيبهم واروح اقعد على التليفون واقول له مساء الخير يا فندم، انت واخد بالك؟ فروحت اشتغلت فيها لمعمل تحاليل مشهور. برد على التليفون وانا عندي موظفين ما بروح بيقولوا لي تمام يا ريس وانا رايح عشان بالك الجاب. ما هو انت ممكن تبقى في الدور ال30 بس عشان تروح شيفت كارير انت يو هاف تو ستارت فروم زيرو. اوكي ما تروحش مش هتركب على ال30 على طول. انت لازم تطلع السلم من اوله. فروحت اشتغلت كول سنتر. لقيت الراجل اللي بيعلمنا بيقول بصوا بقى احنا هنعلمكم اول ستيب في البيزنس، ازاي ترد على العميل. قلت انا هجيبها من اول ازاي ترد على العميل. دي صدمات كفيله تخلي الواحد يفتن ويرجع. انا دي سلمه مفيش اقل من كده انك تعرف ترد على التليفون. قعدت احاول اتعلم ارد على التليفون، وبعدين شويه شويه بقيت خبره في الرد على التليفون، وبعدين اتعلمت لو عميل غضبان اريحه ازاي، وبعدين اروح اذاكر تاني على اليوتيوب، اذاكر كورسات. الكورس اللي انا دفعت فيه دم قلبي وما استفدتش بيه اروح افتحه تاني. جامعه مدرسه جامعه والدين واخوات طبعا واصدقاء القهوه. اكتر 5 حاجات كفيله تخليك تمشي في طريق انت مش بتاعك، مش عايز. هم اللي بيزقوك وهم اللي بيكتفوك وهم بقوا الريفرنس الغلط اللي انك اللي بتعمله ده صح ولا غلط. هم مش دول الريفرنس. بقيت مدير بعد 6-7 سنين لاكبر شركه طبيه في مجال وتوكيل زوم فيليبس في مصر. وبقيت لما اقعد قدام اي موظف اقول له بص انا جايبها من مش من تحت خالص. ده انا انا فضلت انزل لحد ما لقيتش حاجه اقل من اللي كده. اروح فين تاني؟ فهتيجي تقول لي مثلا انت بترد تون صوتك، لا ده انا اقول لك تترد ازاي. اوكي. ودي حاجه خلتني بعد كده حتى لما ارجع بقى بعد 6 سنين ارجع عيادتي بقى. شفتي بقيت مرعب. دكاتره زمايلي يقولوا لي انت نظراتك مخيفه، انت بقيت حاد جدا، لاني تربيه الشوارع وتربيه الخبره كفيله تعلمك الدروس اللي عمرك ما هتتعلمها لا في جامعه ولا في مدرسه ولا كذا. بعد 6 سنين بالمناسبه يعني عشان اقول لك احنا عشان احنا عايزين ندخل على النقطه المهمه جدا. هقول لك دي ودي منها. هقول لك دلوقتي احنا بنعمل ايه بقى. انا دلوقتي وصلت لمرحله ان لما ادخل اي شركه انا عارف الاوفيس بوي بيعمل ايه وهل هو بيشتغل صح ولا غلط. من كتر ما انا كنت بترفض واقعد جنبه. طبعا اصلا والله. وعارف البنت الصغيره خالص اللي في الكول سنتر اللي في الدور اللي تحت
رد صح ولا غلط، وعارف ان المشرف اللي عليها مشرف عليها صح ولا غلط. فلما بقعد اي ميتنج على الترابيزه، طالما هتتكلم على تسويق، مبيعات، اداره، انا اللي بيقعد قدامي دقيقه كفيله اعرف هو ماشي صح ولا غلط. عباره بقولها كتير جدا: انا اشتغلت شغل عندك وخلصت اللي بقوله لك ده في اقل من الوقت ده من 7 سنين. انت you have to do this، انت لازم تعمل ده. ونظرتي لحد كفيله بتخلي اللي قدامي احط له كي بي ايز عاليه. وعشان كده لما بندخل اي شركه دلوقتي ويتقال لي عندها مشكله، انا بقول له هاتهم لي كلهم، قسم خدمه عملاء، تسويق، مبيعات، اداره، منتج، الكلام ده. حتى اللي كانوا بقى زمان بيقولوا لي انت ماشيين غلط ومش عارف ايه، مع اول شركه فتحتها: انت بتقبض كام؟ كذا، هديك 2 كذا، بس تيجي تشتغل معايا. اوكي. انا عايز اقول لك مش كلام انشا ان اللي بيتعب بينجح. اللي بيتعب لازم ينجح، لان هو النجاح ضريبته الوحيده التعب. لا مذاكره ولا ورق ولا شهاده. مفيش حاجه اسمها مش واخد شهاده مش تنجح، كلام فاضي. اللي شقي بينجح، اللي تعب بينجح، اللي خسر كتير بينجح، اللي جرب كتير بيوصل، اللي لف كتير بيوصل. وبالتالي وصلت لايه دلوقتي؟ ان كل اللي كان بيقول لي انت ماشي غلط شغالين معايا اقتنعوا. اكتشفت ان كل اللي كانوا بينصحوني زمان هو عقليه موظف، فكان بينصحني بعقليته. أكيد. اللي كان بينصحني زمان وخايف عليا والد او صديق او اب او ام او بينصحني من خلفيه تعلمه اللي هي الخطا. أيوة. اللي هو اتعلم غلط، لان هما ما تعلموش يعني ايه اجازف، يعني ايه اترمي في البحر واجرب ان انا ما اغرقش. لما بقعد قدام اي مؤسس شركه بلاقيهم كلهم عدوا بنفس الواي في الوطن العربي كله، مش في مصر بس. شخص عدى بتحديات، كان شغال في واي وبعدين لا انا مش اللي بيحبه فركب على الواي التاني، خسر كتير كتير كتير، لبس كتير كتير كتير، عانى كتير، وصل. هي دي المعادله. وللمناسبه لما بقعد مع رجال اعمال عرب وخلايجه نفس الواي برضه، والده كان عاوزه يطلع حاجه تانية. أكيد. والده كان عنده مشروع عايز يمسكه المشروع هو مش حابه. هي من الاخر هو الجيل اللي طالع دلوقتي في الوطن العربي. انا بقيت احس ان احنا اللي هنحولها لدول مصنعه، لدول مصدره. انا لو رجع بيا الزمن هعمل كل اللي عملته بالحرف وضربته. وده كفيل يخلي الواحد يستحمل الاول اللي بيعاني فيه لحد ما يوصل لدلوقتي اللي هو يعني الخلاصه التجارب والفشل في التجارب والخساره. بس ما بحبش الكلام الانشا ده يعني. لا ده مش كلام. ايوه مش كلام انشا. انا بتكلم البحر اهو عايز تعلم العوم نوت. انا بختصر لك التجربه الكبيره اللي انت مريت بيها، يعني الفشل والتجارب والخساره، كل ده في النهايه طريق بيخليك ان انت تقوى، ان انت تعرف تكمل. وده اول درس النجاح، وده اول درس النجاح اي رجل اعمال. بالظبط، انت تنجح. عارفه بيسموها ايه؟ تحمل الضربات. عارفه القوي في المصارعه اللي بيضرب اكتر ولا بيستحمل اكتر؟ مين القوي؟ مين اللي بينتصر في الاخر؟ اكيد اللي بيتحمل اكتر. اللي بيتحمل. الناس كانت مفكره انك تدخل المصارعه تضرب كتير تنتصر. لا. محمد علي كلاي والجماعه دول كان يقول لك ايه؟ يفضل يتفادى الضربات، فاللي قدامه ايه؟ يضرب في الهواء كتير، فعضلاته ايه؟ تضعف. في الاخر بالقضيه بيقول واحده، هو بيضرب ضربه واحده في الماتش. تفضل تشوط كور كتير تطلع بره هنا وهنا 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 وهنا، ولا هي كوره صح في الجون